السلام عليكم، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد. فيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نقادو واحد la décoration ديال رمضان، استقبال رمضان ان شاء الله. عندنا واحد البلاصة غادي نمشيو ان شاء الله نقادو فيها la décoration، شي حاجة جديدة عاوتاني spéciale ما عمرنا خدمناها، باش نخلي لكم هكا افكار، والناس اللي intéressés تواصلوا معنا كيف العاده. كنخلي لكم الواتساب، الانستغرام ديالنا بفشي هدى، والتيك توك تا هو دابا مؤخرا كنخدموا فيه. كاينه معنا الاخت امينه. السلام عليكم. شحال ما شافت امينه. ياك. وداد كلهم شي حاجه. ما عرفتش ما نقول صراحه. مبروك عواشركم، وان شاء الله يدخل عليكم رمضان بالصحة والسلامة وبطولة العمر يا ربي. اختي الصواب. المهم حنا هازين معنا دابا ال matériel، عندنا غير شي حاجة غادي ناخذوها هكا من المحل وغادي نمشيو ان شاء الله باش نقادو هادشي. صراحة كياخذ بزاف ديال الوقت. المهم حنا تقدينا داكشي زعما le maximum اللي غادي خصنا. وشوفوا البنات اللي شافوا متبعين معايا les stories، راه دخلوا عندي الانستغرام، بقى كنحط لكم هكا les stories ديال البلايص اللي كنمشي ليهم. وهذا اليوم ان شاء الله غن partager معكم حتى هنايا هذوك البلايص الواعرين اللي حمقوكم ديال les accessoires وديال الورد. اي بلاصة مشيت ليها تقديت منها ما كنبخلش عليكم، كن partager ها معكم، ما عندي حتى شي مشكل. ولكن عندي شرط واحد هو انكم نتوما تفاعلوا معايا، تخليو لي les likes، ت partager و هاد les vidéos ديالي. انا عارفه هاد les vidéos صراحة ما كيتش partager وش، اغلبية زعما كيبغيو يحتفظوا بهم لراسهم. كاين ما فيها باس الا درتو partager لهاد la vidéo وت abonner او الا كنتو جداد في القناه. وخليكم مع الكمالات ديال la vidéo. بيضاوي. هادو ثقال. انا فوق. رحيل لا. كاين اللي بغيت. هاي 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 على الصاص. هذا زوين، هذا واعر. اختي شوف كبيرة. ديرو من هنايا هنا، باقي شي حاجة وقيله هنايا. صافي حطينا كلشي داكشي اللي غادي نحتاجو في ال chariot باش ما نساو حتى شي حاجة. دينا معنا حتى ديك البواطه كما كتشوفوا ديال الدوزان وداكشي ديال ال bricolage، راكم عارفين. شي مرة كتحتاجي طورنوفيس، تحتاجي شي pince، شي لعبه بحال هكا كتبقاي واحله. من الاحسن زعما تهزوهم معكم، ماشي ديما، غير على حسب الخدمة اللي غادي تخدموا. المهم هنا اول حاجة بدينا كنخويو في l'espace اللي غادي نخدموا فيه. واحد القضية، انا قبل ما كنبدا الخدمة ضروري ما خصني كنقولوا كنهندس هذاك l'espace، خصني نعرف هادي فين نحطها، هادي فين نديروها، هادي فين نديرها، باش هكا كنعرف مثلا كل حاجة فين غادي نرصيها، ما كنبقاش مثلا خدامه غير عشوائية هكذاك وصافي. لا، ضروري خصني نعرف كل حاجة فين غادي نديرها صافي. وديك الساعة كنبدا نجبد داكشي كامل اللي عندي اللي جايبه معايا كله، كنجبدو كنحطو، نحيدو من l'emballage ديالو ونحطو باش هكذا ما ننسى حتى شي حاجة. هنا كما كتشوفوا غادي نديرو واحد الثوب على الشكل ديال الخيمة وغادي نديرو فيه رمضان كريم. وعاد عندنا هذاك l'espace ديال الزجاج حتى هو خصنا نزوقو. المهم هانتوما غتشوفوا تبعوا معايا المراحل خطوة بخطوة داكشي اللي غادي نقاد، تاخذوا نتوما افكار. وصراحة ال résultat غادي يعجبكم حيت طلع داكشي تبارك الله زويون، انا متاكدة غادي يعجبكم l'espace. المهم هنايا كنتشاوروا بيناتنا، ضروري خذوا الراي ديال الناس اللي معاكم، باش كل واحد كيعطي فكرة، فهمتوا؟ حنا راه كنكملوا مع بعضياتنا، حتى شي واحد ما كامل، فهمت؟ واخا يكون الانسان ما عرفت شحال عنده ديال l'expérience وهذا، ولكن شي مرات، شي حاجة كتبان لواحد اخر انت ما غاديش تبان لك. اللهم الانسان يستشر ما فيها باس ويتسنط لبعضياتهم، واخا كنتناقلوا شوية كيكون داكشي فيه اخذ ورد. ولكن المهم بعدا كان في النتيجة كتكون حاجة مزيانه. صافي هنايا خليتهم يقادوهم هذاك ال rideau على شكل خيمة كيف ما قلت لكم، وبديت انا كنجبد هنايا في المبخره وفي داكشي الفوانيس وداكشي كامل اللي غادي نحتاجو باش غادي نخدمو هاد الزينة ديال رمضان. هنايا حاولنا نوجدو داكشي كامل اللي غادي خصنا باش حتى حاجة ما نساوها. كاين شي مرات كاين شي حاجة كتبقى هكا في شي sachet ولا في l'emballage كنصدقو ناسيها. شوفوا هادو كاين هاد الشكل، هادي مبخره فيها رمضان كريم. هادو رائعين كيشعلوا بالضو. شوفوا الديكور ديالهم، كاين هاد الشكل هذا، كاين هادو. شو هاد la couleur شحال فنه، bronze زوينة. كاين هادو صغر منهم شوية، كاين هاد الهلالات. هادشي مضرب عمر البنات، هادو 1055. كاين هادو غادي تعلقوا، كاين هادو كبار منهم مازال نحيدو ليهم هاد بلاستيكه. هذا l'éclairage ديال LED. هنايا هاد مصحف، هنايا هادو فيهم معوذتين، هذا فيها اسماء الله الحسنى، زربيه، هادي عاوتاني رمضان كريم، هادي الشيكوره ديال المصحف. عرفتوا تبارك الله هادشي شحال تياخد ديال الوقت. Finalement كملنا هاد الخيمة ديالنا. عرفتوا البنات، راه صراحة بغيت نحاول ما نبقاش نقول البنات البنات البنات، حيت اكتشفت تبارك الله متبعيني حتى الدراري تا هما عندهم des projets بحال ديالنا، وكاين متتبعين رجال خوتي تا هما في الحرفة، وكي صراحة كيدعموني، كيصيفطوا لي تا هما les messages كيقولوا لي راه استفدنا من هادي من هادي. المهم انا كنهضر مع البنات حيت البنات هما مع من بديت وولفتها. تتعطيوني عطيوني شي كلمة باش نعوضها، باش حتى واحد ما يتقلق، لا رجال ولا بنات. المهم قلت لكم كملنا هذيك الخيمة، لصقنا فيها هذاك الورد كما شفتوا في الوسط، وهنايا كنقادو في هذوك الحروف. مصوبين صراحة هذوك من la matière ديال الفرشي، درناهم كبار. عرفتوا راه في التصويره ما تيبانش، تيبان داكشي غير صغير، تبارك الله راه كبار، راه فيهم شي متر ونص ولا شي 2 متر واقيلا في العرض. صافي باش درناهم غادي نديرهم هما اللي في ال centre وصافي، ومن بعد غادي نرجعوا لهذوك الطوابل اللي كانوا تما في هذاك الحيط، وغادي نزوقوهم حتى هما بداكشي اللي غادي نحطو، وغادي نلصقوا الفوانيس في ال plafond. هذوك الفوانيس اللي وريتكم غادي تشوفوا، غادي نركبوا لهم السبيب وداكشي. المهم خليكم مع الكماله ديال la vidéo باش تشوفوا les étapes. ها حنا. En plein de préparation. Plein préparation. اش كيقول راه، اش كيقول رو، ولكن هذه شنو هي؟ هذه فتحه ولا ضمه ولا شنو؟ هادو كيزيدوا واحد l'effet زوين، ماشي ضروري. ما عرفت انا. الخط العثماني. شوفوا هادو، داكشي غيطلع واعر واعر ان شاء الله. هنا. شوف، انا نقدر نديرهم الفوق، نقدر ندير هادو، امينه بتاع هادو نساهم ما يجيش فوق مني. ما يمكنش، والله ما يمكن. حيت. بقاو نقرا فين غنديرو هادي. هادو ساهل. يلا. شي باش نلصقو هادو راه ما يمكنش. يلا زكي. طابنا. مزيانين هادو، زعما فكرة مزيانه. غادي نجربو ونشوفو. المهم هادو درنا ليهم السليب، ها هي هدى خدامه. درنا هذا. صافي سالينا هادشي، الصراحة عيينا، هادشي كياخد شي شوية ديال الوقت، ولكن الحمد لله النتيجة كانت رائعه. تعاوننا على داكشي، كملناه. هرسي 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 ودقدقي. انا نوريكم الشكل النهائي. Goodbye، السلام عليكم.